السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كدايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بالطاكوس ان شاء الله. بحرا غسلت الصدر ديال الدجاج، غسلته مزيان ورقدته في الحامض، ودابا جيت نقطع فيه هكا شرائح صغيورين بحال هادو. هكا غادي نقطعو كامل ان شاء الله. في الاول كتقطعوه هكا بحال هكا هانتوما، ومن بعد عاد باش تبداو ترقوا فيهم كما كنرقق فيهم انا دابا. راه الفيديو تيوري راسو. هانتوما ترقوه رقيق. كدايرين مع الصيام؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان، كلشي بخير، هانين. وقلت عاد نشارك معكم هاد الطاكوس غنديرو، غنحضرو الفطور ان شاء الله. قلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. ايوا خليكم معايا تنقطع هاد الدجاج كامل ان شاء الله، نقطعو كامل وغادي نرجع معاكم. صافي هنا من بعد ما قطعته غادي نجيب هنا واحد الحامضه، غندير لها هكا بيديا. ها كديروا لها هكا كتطلق داك الماء اللي فيها. لبست اللي قوات حيت كيحرقني الحامض في يديا. شفتوا كيفاش كتعصر؟ كتعصروها هكا بيديكم، كتعصر مزيان، كتبقى فيها حتى حاجة ملي كديروا لها ديك الطريقة. صافي غادي ندير شوية ديال الخل ديال الصوزه، وغندير واحد شوية من هاد الصلصه ديال الجيريه هكا. صافي وغادي ندير الملحة، معلقه ديال الملحة. غندير شوية ديال هاد الحار السودانية، واحد شوية راه حارة، شوية ديال السكينجبير نص معلقه هكاك، وشوية ديال البابريكا والابزار، وشوية ديال القزبر اليابس، شوية ديال العطريه ديال الدجاج معلقه صغيرة هكاك، وشوية ديال الثومه يابسة. صافي ونخلطو مزيان هذا الشيء. شوية ديال الخرقوم عشويه، شوف كيفاش كيجي رقيق وزوين في التقطيعه ديالو، كيجي رقيق مزيان. هنا عندي الكاري كتباع حتى هي هنا واحد العطريه كتجي زوينة. كاين اللي كيقول ليها العطريه ديال الشاورما، حتى هي غندير منها شوية. صافي ونخليوها ترتاح، نغطيو عليها بواحد السلوفان ونخليوها ترتاح 2 سوايع 3 سوايع حتى ليلة كاملة، نخليوها ترتاح حتى نديرو نرجع معكم باش نطيبوها ان شاء الله. صافي من بعد ما رقدتو وغطيتو داكشي وبقى ترقد مزيان، دابا غادي نجيب واحد المقله هكا نشعل عليها البوطه، وحكيت فيها هنا 2 فصوص ديال الثوم شفتوهم. وغادي ندير هنا شوية الزيت، زيت المائدة. صافي وغادي نحمروها واحد شوية هاد الثومه، ومن بعد غادي نخويو هذاك الدجاج. هادشي علاش ما درت زيت الزيتون، حيت زيت الزيتون ما كيبغيش يتحرق. درتها هكا، درت زيت المائدة باش غنبقى نقلي فيها هكا الثومه هاديها، كتطلق داك المذاق ديالها وكتجي زوينة، كتجي بحال المعسله، ما تبقاش تبان. شفتوها كيفاش تبدل ليها اللون. دابا غادي ندوز نخوي على داك الدجاج ديالنا ان شاء الله. تعسلات، تعسلوها هكا، كتطلق داك المذاق ديالها وكتجي زوينة، كتجي لذيذة. صافي وغندوز نخوي هاد الدجاج ديالنا ان شاء الله. صافي وغادي نخليوها هكا تيتقلى كيطيب، نقصوا عليه البوطه ديالنا ونخليوه كيطيب، ومرة مرة هكا نحركوه. نغطيو عليه ونخليوه يتقلى. راه طاب، بقيت عا كنقلي فيه هكا هكا وكنحرك ومغطيه عليه، مرة مرة كنعري عليه. دابا غنخليه ينشف صافي. وغادي والبطاطا درتها كتقلى في هذيك القلايه الهوائية. صافي هنا غندوز نخلط صلصه، غادي تندير فيها المايونيز، ولا كان عندكم حتى دانون مسوس كيجي زوين، ولكن انا ما عنديش. غندير المايونيز وغادي ندير الكيتشب وغنخلطهم مزيان مزيان. المايونيز على حساب الافراد. اللي هو صوت البارح. هاي لا اللي صوت انا. انا رجعت معكم من بعد ما وجدت كلشي. البطاطا تما كاينه راه تقلات في ديك القلايه الهوائية، ورجعت معكم. ولكن ما هادشي انا اللي غنصايبو، انا كنت غنصايبو ساعة جا الابن ديالي من الخدمة ديالو، قال لي يا ماما انا نصايبو راه نقادو. هنا دهنا هذيك الخبز الطاكوس، راه دهنو بهذيك اللي صايبنا، الكريمة اللي صايبنا. وهنا الدجاج راه قسمو حقيقات باش غادي كل باش نعرفوا شحال غادي نقادو من وحده. وجدنا حنا شوية الكفتة، الكفتة اختيارية، بغيتو تزيدوها تزيدوها، بغيتوش لا، حتى هي راه كتجي زوينة معاه. والفرماج محكوك صافي. وحنا ثاني قادو فيهم هكا البطاطا، دار في الاول دار الدجاج، عقب دار فوقو شوية الكفتة ودار الفرماج، وعقب دابا غادي يدير البطاطا. هو كيعجبو يصايب الطاكوس، ديما كيصايب لينا الطاكوس، كيعجبو يقادو. راه شفتوا الطريقة راه ساهله ماشي صعيب. هو في الجمعة ديالو كتجمعي هادي من هنا بحال بغات تصايبي مسمنه صافي، وكتني هادوك الجنيبات، كتني واحد هنا. هو اصلا فاش غنديروه في الطوست ديالها راه غادي يتجمع، ما غيبقاش، غادي يلصق على بعضياتو مع داك الفرماج. هنا رجعت يدير معاكم وحده اخرى، حط الدجاج انا قطعت الصوت حيت كاينه الهضرة، كاع ولادي دخلوا الكوزينة تيهضروا داكشي، وقلت اللهم نحيد الصوت تندير. ها نتوما كيفاش كيجي اروع. هنا تاني كيصايب في واحد اخر. انا شاده معاكم لقطة بلقطة، كندير معاكم، هو كيقاد وانا كنصور فيه. كيشهي ياك، ولكن راه جا زوين ما شاء الله، جا زوين. من بعد ما كملناهم غندوزو هنا نديروهم في الطوستيره، غنطوستيوهم ان شاء الله تيطيبوا، غادي ندوز نقدمهم معاكم. هنا من بعد ما طاب الطوست، ها نتوما ما شاء الله كيفاش كيجي. غنقسم معاكم واحد الوحدة. نتوما ها شفتوا كيفاش كيجي ما شاء الله. كنتمنى يعجبكم، الى عجبكم ما تنساوش تشاركوا معنا وتفعلوا الجرس وديروا لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.